ساندو كنعاودوا لهم مشاكلنا. ولدي الله يرضي عليكم والله يجعل عاونكم وليدي. المشكل اللي وقع لولدي، وليدي ما عرفتو ميت ولا حي من 2019، وانا كنقلب من 2019. ولدي، المشكل ولدي كان technicien خدام، داو شي ناس عيطوا له مشى يصايب لهم الكاميرات ولا داكشي في الدار عندهم، مشى يصايب لهم. هي هذيك البنت دارت معاه علاقة ديال الزواج، داروا علاقة ديال الزواج هما وياها. في الاخر الولد صافي قال لك هذيك البنت ما صالحاش ليا، ما غاديش ناخذها. كان باغي ياخذها، ملي بان لي داكشي ما صالحش هو جا قالنا غناخذها، ومشيت انا وباه قام قدام الله، ماشي غادا ننكر، مشيت انا وباه وهضرنا ودوينا. وفي الاخر الولد قال لك انا هذيك البنت انا ما غتصلحش ليا وما غنصلحش ليها، ما غاديش ناخذها. السيدة الاولى هذه. الاولى. المعقول. الاولى. كيفاش، بغيت نعرف كيفاش السيدة الثانية اللي كانت مع ولدك في البحر، كيفاش طلعت صاحبتها؟ طلعت صاحبتها الثانية اللي طلعت صاحبتها. طلعت صاحبتها الثانيه. هو وليدي ملي تفارق مع ديك اللي كان موعدها بالزواج، تفارق معاها. بغاو يديروا ليه كمين. صافي هذيك الليلة كان عندي واحد الفرح ديال بنتي، وهذيك البنت صاحبتها جات هذيك الليلة الفرح ديال بنتي، كانت معانا تما كاينه. هي هذيك للصباح معيط له في الصباح، مشى لعندهم قالوا غتصاوبي لنا شي حاجة للدار. دخلوه للدار. وليدي كيعاود ليا هو، راه وليدي كيسمع، الا كان حي راه كيسمع فيا، كان ميت راه الله اللي عالم. واليوم الجمعة قال لك دخلوني، قال لك غادي نصاوب. قلت لها خالتي فلانه عطيني نصايب لك هذاك راه. قالت له جلست تفطر هي وولدها وبنتها، قال لك لقيتهم هي وولدها وبنتها، جلست تفطر. قال لك ما بغيتش، بقات عليا امها حتى عطاتني كاس ديال القهوه. قال لك شربت ديك الكاس ديال القهوة صافي، قال لك ما بقيتش امي عاقل على راسي، ما حليتش عينيا، حليت عينيا قال لك في السبيطار سيدي الحسن. كيعاودوا عاودوا الناس، هي ملي دارت له ديك الكارثة معيطه لصاحبتها هذيك اللي كانت معانا في العرس، صاحبتها اللي قالت لك انا ما كنعرفهاش، صاحبه في الاخر طلع صاحبتها هي هذيك. في الليل ملي قالوا لنا الناس ها شنو طرا للولد، ها شنو طرا للولد، وراه هزوه داوه للبوليس، والبوليس قال لهم تديوه للسبيطار حتى يولي الولد في وعيه، راه يمكن داير ليه شي حاجة ولا واكل شي حاجة. دازت هذه دازت نفوتوها. مشى بطوموبيلته، مشى بكل شيء، تخرج من عندهم عريان ومفرتين من هنا، واش بموس ولا بشي حاجة. هذوك التصاور وديك الدعوة عند وكيل الملك ديال تماره. خذيني على عقلي، غنفوتوا هذه المرحلة. كيفاش مشى للبحر مع ديك السيدة وقالت لهم راه تلاح في البحر ومشي يجبد المخ؟ في التالي مشاو لعنق الجمل وقالت لهم راه طاح على البحر. الجمل الا ما تيعوموش فيه بنادم. لا. ممنوع فيه الكلاس، ممنوع فيه السباحة نهائيا. وديك البلاصة وليدي كنحشم نقولها، حدا الحراسة الملكية، حدا la marine، حدا la marine، ما بين ديك البلاصة 9 متر ولا 8 متر اللي قالت راه غلط. وهاد البلاصة اللي غرق فيها ولدي راه غيطيح مشتت. فين هو تليفونو، حوايجو فين؟ حوايجو. هي هذيك جاتني الخبار مع العشية، مع 6 ديال العشية، كانت الشتا كتصب شوية وكان الريح كان العجاج، جاتني ديك الخبار السوداء. هي هذيك قلت لهم راه هي، قلت لهم راه هي. مشيت دخلت لعند الجدارميه، قلت لهم شنو؟ قالوا لي راه معاه فلانه. قالوا لي شكون اللي قالها لك؟ قلت لهم صاحبو اللي قالها لي، هو اللي عيط ليا. عيطوا لصاحبو قالوا له انت شكون اللي قالها لك؟ قال لهم قالتها ليا هي. كيفاش؟ قال لهم عيطت ليا من تليفون صاحبي، من تليفون ولدي معيطه لهذاك، قالت له قول لهم راه غرق في البحر. هي هذيك قال لها واش جبتي التليفون؟ وغرق في البحر. قال لها يلوحوا هذا البحر على نهار، يومين، 3 ايام. حنا دوزنا بزاف ديال الحالات، الناس يغرقوا عام. قال لها جبدي التليفون باش عيطتي. بقات ما بغاتش تجبد التليفون. قال لها جبدي التليفون، جبدت لهم التليفون. قال لها حلي الكود. قالت له ما كنعرفش. قال لها باش حليتي الكود وعيطتي للولد؟ قال لها الولد ها انت معيطه لي، هاي حلت الكود. هي هذيك قالوا لي الوالدة خرجي بحالك، حنا خدمتنا هذه. هي هذيك قالوا لي حنا غنديروا لولدك مختفي، ما نديروش راه غارق في البحر. ولا جودا قال لي حيت ما شافو حتى شي واحد، كون شافوا شي حد غنقولوا. هي اللي كانت معاه، هي اللي كانت معاه، تقول الحقيقة، هي اللي مسؤولة. الصباح مشيت نشوف نتاكد من الحوايج واش ديال ولدي عطاتهم لهم ولا. دخلت عند لا جودان قلت له وريني الحوايج ديال ولدي. جبد الكارطونه وراها لي فيها السروال والسبرديله. قلت له فين هي التشاكيطه، فين هي التيشورطه؟ قال لك عطاتنا غير هذه. يعني السيدة هذه قسما بالله وليدي لا السبرديله فيها 19 سرد. السيدة خصها تشد باش تقول لهم الدري فينا هو. دابا هي توريني ولدي، هو كان معاها، هي اللي توريه. السلام عليكم. درتي بها شكاية؟ درت شكاية ومشات للتحقيق. من فاجاتني لحقنا للتحقيق قالت لك راه طاح على الحشيش. طاح على الحشيش حدا la marine هذيك البلاصة، مالو هو تيبيع مع المخدرات؟ قالت لك طاح على الحشيش. هذا الولد عندي ولدي ما عنده سوابق، ما عمر ولدي دعاه شي حد. عمر ولدي ما دعاه شي حد على شي حاجة، ولا عنده سوابق ولا داعي شي حد ولا تشد في الحبس نهائيا. وهاد البلاصة اللي قالت فيها جاي ولدي يطيح الحشيش من تماره، يطيح على ديك البلاصة فيها الحشيش. هذيك la marina شنو كدير؟ راه كتشوف الدبانه لا طاحت تما. سمعتي يا ولدي؟ وقالت قدام قضية تحقيق كانوا معانا جوج. قال شكون اللي كانوا معاكم؟ قالت لهم جوج. هاد الجوج ما جابوهم، ما حقوا معاهم ما حتى شي حاجة نهائيا. السيدة دابا راها مطلوقه، وانا قلبي محروق عليا، كل ام محروقة على ولدها. السيدة مطلوقه دابا، مطلوقه. في الاخر درت شكاية لرئيس النيابة العامة، الله يجازيه بخير، وعطاني وكيل العام برديتها الولاية، داروا لي l'ADN، قال لهم جميع الجثات اللي خرجوا من البحر ديروا لهم l'ADN، الا كان ولدها هذا السيد في البحر راه غادي يبان. داروا لنا l'ADN، قالوا لنا لا، لا ما كاينش ولدك في البحر. عطاوني رقم الملف وصيفطوه الوكيل العام الملف. ويمشي. راه كاينين الناس عقلاء، راه الناس المغاربة راه اذكياء، راه عارفين اش واقع. راه الدري اللي غرق في البحر نهار، يومين، 3 ايام، سيمانه، شهر، غيلوحوا البحر. غيلوحوا البحر اوليدي، غيلوحوا البحر. درنا شكاية ديال ولدي وتوريني ولدي فينا هو. السيد راه كون محتاج زاد السيدة ولا صيفطوا الشكاية الشرطة القضائية ديال البوليس، جابوا قلبوا عليها جابوها، حيت العنوان ديال تماره خواتو كيستدعيها الرئيس في الدعوة الاولى ما كاينش، ما كتقابلش، كيلقاوها مختفيه. جابوها، قال لك جابوها من طنجه، جابوها البوليس من طنجه. تصنتوا الاقوال ديالها، قال لهم السيد الوكيل العام تصنتوا الام الضحية وتصنتوا للشاهد، الشاهد اللي قالت له لا قلت الحقيقة غتولي عصابة. جابوها تصنتوا لها، حطوه كرا في الجلسة. مشيت عندهم قلت لهم عطوني رقم الملف. ملي لحقت الجلسة عطاونا السيدعه باش نديوها لا تجي تقابل السيدعه. وليدي من اللي ديناها لطنجه عيديها للمحامي ولا شي حاجة، ديتها انا بيدي، ديتها بيدي للمحكمة وشديت مفوض قضائي ومشى معايا كيقلب باش نتاكد. كنقلبوا وليدي النهار كامل، قال لك ما كاينش هذا العنوان، ها هو والعماره ما كاينش الرقم ديالها. غلط، تمويه. تمويه. القضاء، تمويه المخزن. مشيت المهم حتى لعاد القايد، مشيت حتى لعاد القايد وصيفط معايا المقدم، ومشينا لديك البلاصة ولقينا العمارة كاينه ورقم الشقة عاطيه مجهول، والعساس تاع العمارة هبط عند العون القضائي قال له ما عمر هاد السيدة سكنت هنا، قال له عمرها ما سكنت هنا هاد السيدة، عاطياكم عنوان مجهول. ما يمشي كلشي بان في هذا الفيديو هذا. بغينا شنو هي الرسالة ديالك اليوم؟ دابا الحمد لله القضاء كاين المفاجآت، دابا راها جات الحمد لله. الله ينصر القضاء، الله ينصرو. انا دابا بغيت الحقيقة وبغيت واحد الملف انا دايراه ديال رئيس النيابة العامة كيتلاعب في المحكمة، مرة كيتحط مرة كيترفد. دابا راه عيطت عليه المحاميه قالت له هذا الملف خصو يتضم. تتمناو يا وليدي هاد السيدة اللي كتقول لك ولدي مات، كتقول هي قتلاته وكتقول راه مات. انا ما قلت لها لا قتلتيه ولا شفتك ولا تي شي حاجة، ولدي كان معاك، انت اللي عارفه ولدي فينا هو. وريني ولدي فينا هو. الطوموبيل وداك الشيء فينا هو. الطوموبيل راها وليدي، قالوا لي داك الليلة الحادثة قالوا لي جدارميه واحد من ولادك يجيب ديك الطوموبيل، ها السارو تيجيبو. قلت لهم ما يجيش ولدي، ديروا لها الخبرة، ديروا لها البصمات، وديروا البصمات اللي ما دارت بصمات. دابا كنطالب تليفون ولدي ما شديتوش، ما عنديش. محجوز ديال ولدك ما خديتوش، عطاوني المحجوزات السروال والسبرديله وشي حاجة في الطوموبيل ديالو، اما التليفون ما خديتوش نهائيا وليدي. التليفون ديال ولدي ما شفتوش. شنو هي الرسالة الاخيرة اللي توجهها؟ الرسالة اللي كنوجه الرئيس النيابة العامة والحموشي يطالع في داك الملف ديال 2019 22 شهر 4، بغيت ديك الكاميرا ديال la marine الدور وشوفوا ولدي فين مشى، وهذا الحشيش اللي قال طاح عليه ولدي فينا هو. انا بغيت نعرف ولدي فينا هو، وانا ما نتفارق معاها لا اليوم ولا غدا حتى نموت. وليدي صبر صبر. كنسمع تليفون كنقول ولدي، كنشوف واحد بقى طيح حمق كنقول هذاك راه ولدي. حسبي الله ونعم الوكيل فيه. وانا مزوقه في الراي العام يوقف معايا داخل.